السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ بخير على خير، كلشي مزيان، تصبحوا وتربحوا ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله بحول الله غنعاود لكم واحد القصة واقعية وبقات ليا في خاطري وبقات ليا الحال وبغيت نعاودها لكم ان شاء الله باش الانسان يتوعى ما يبقاش يدير هاد الاغلاط هادو. ان شاء الله نعاود لكم على واحد السيدة عندها السمية مستعارة، بنت زوينة ما شاء الله، الشعر ما شاء الله، وكبرت مسكينه كطفله مع امها وخوتها جوج. من بعد كبرات كيجيها الخطاب ما شاء الله، امها الله يسمح لها عقداتها. البنت كتخاف منها بزاف لدرجة ما تصوروهاش اخوتي، كتخاف بزاف بزاف بزاف. انا الخوف اللي شفت فيها عمري ما شفتو في حياتي. كيفاش كدير مسكينه، كتجي عندي شحال من خطره كنفكها كترعد البنت كترعد. المهم كان جاها خويا، اولا خويا اللي جاها خطيب، وانا ما كنتش في بالي اصلا. مشى عندهم قال لها تعطي لي البنت نديروا لها السمية نعيطوا عليها فاتحة، هي ماشي سميتها فاتحة انما نديروا لها فاتحة. المهم مسكينه كتجي عندي كتفرغ قلبها وكلشي. جاها خطاب الاول ما خلا ما جاب، امها كتشرط عليها الضغط، خاص السيد اي واحد جا عندها بنت وحده، هي عندها عقلية بان هو بنت وحده خاصها تعطيها لشي واحد يكون لاباس عليه بهذا المعنى هذا، خاص يكون لاباس عليه، ما يكونش ما عنده حتى حاجة، خاص تكون عنده الدار، كتشرط عليه هي الدار. صافي مشى هذاك، جا واخر عاوتاني كذلك كي العادة. البنت مسكينه كتبكي كتقول لك فلانتا انا بغيت نتزوج ندير ولادي، فوقاش انا غنبقى هكا، فوقاش غنبقى هكا، انا كنكبر ماشي كنصغر. هي ديك جا عاوتاني واحد كذلك ومثال. هادشي كلشي حضرت ليه اخوتي انا، اشهد ما اقول، ربي كيشهد عليا بالله هو قصة حقيقية. هي هذيك جا واحد السيد غني لاباس عليه، هذا ما سولاتوش حيت علاش غني، عنده كيمشي لاوروبا، عنده الفلوس وعنده الدار وعنده عنده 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 عنده. هي هذيك عطاتها، ما سولاتش البنت كيفاش داير داك الراجل، كيفاش عامل داك الراجل، واش مزيان واش لا، عطاتها ليه. من عطاتها ليه اخوتي في الاخر كتكتشف بالله هو ما صالح ليهاش، كيدير شي طريق ماشي هي هذيك. المهم حنا طبر راسو، دفعت الطلاق وكتجري في المحاكم، ما عرفت شحال، واش والله ما عرفتش شحال المدة بالضبط، شحال المدة. انا ديك الساعة ما كنتش معاهم. طلقت البنت باقا ما وصلتش عندها. هي هذيك واحد جارتهم كتجي عندهم وداك الشيء، وبقات فيها البنت على داك المسالة اللي مع امها، ما تخرجش البنت، ما تخرجش الدار، ما عندهاش الحرية، المهم مسكينه الحاجة اللي داراها كتجي عندي كتفرغ عليا قلبها. هي ديك جا واحد نمشي لبلجيكا ولا هولندا والله ما عقلت، المهم وحده في الجوج. فهذا جا عطاوها ليه حتى هو لاباس عليه وانما كبير. البنت تبارك الله ما شاء الله، اللي شافها كيحماق عليها، اللي شافها كيحماق عليها. هذيك عطاها عليه في كورونا دارت العرس معتزل، وهي كان مسكينه كتمنى، كتقول لك ندير عرس كبير وندير ونفعل ونطراك وندير ودير. هذه كانت كتبلاني مسكينه، كانت كتبلاني باش تدير العرس يكون هماوي وتنسى كاع ديك المشاكل اللي كانوا دازوا عليها وداك الشيء. كتقول لك غيعوضني ربي سبحانه وتعالى. هي هذيك اخوتي تزوجت بيه، مشات عنده، صاوب لها وريقاتها، اداها، جلست معاه 4 شهور بالكمال والتمام. اخوتي جلست معاه 4 شهور. ملي جلست معاه 4 شهور ما نعرف مالهم، ما علمتش بيناتهم شنو، اش من سبب، اش السبب اللي عندهم، واش باش تخاصموا. جابها للمغرب داك الشخص اللي كان داها، جابها بالمغرب، صاموا رمضان، ما عليهم ما بيهم. ملي فات رمضان قال لها تمشي تجلسي مع مامتك شويه، راه كيحق هكا هكا هكا. مشات عند امها. ملي مشات عند امها جلسات 3 ايام، 3 ايام اللي جلسات كتحس براسها حوايجها جاو في هوندا. تصدمات، يمكن البنت تما هزات المرضى، تصدمات البنت. صافي خداو، هو ما جاش، غير جاب غير شي واحد، المهم عطاها حوايجها، غير حوايج ديال اللبس. هما الاثاث راكي عارفه، هما كيديروا الاثاث، الجيران ديالي كيديروا الاثاث النيت ديال المعقول، كيديروا الاثاث ديال بصح. ما خلات ما دارت ليها، بالسدادر، بالمواعن، بالبيترينا، المهم كلشي دارتو ليها صراحة. واخا هكاك دارت ليها الحوايج، بنت وحدة اربع حوايج دارتهم ليها. ماشي زعما كانت واخا كتعنفها، واخا الحاجة اللي قالت ليها كتجيبها لها، كلشي، اي حاجة. هي مشات هي وماماها، مشاو للبلاصة فاش كانت ساكنة. بقات السوارت مبدلين، السوارت تبدلو. ملي تبدل السوارت كتعيط فلان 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 فلان، طلع لها من الشرجم من السطح، قالها صافي داكشي اللي كان بيني وبينك تسالى، صافي. رجعات البنت مرضات نفسانيا، مرضات واحد المرضى. صافي ما داز والو، دغيا دغيا ما كاملش، قالت لي ما قالت ما كملش شهرين طلقات، حط لها كلشي. هي فاش طلقات باش تمشي تشد دوك الفلوس اللي كيخرجوا داكشي ما شداتوش. قالت وراقي مازال ما تسالاوش، ارا نمشي، عندي فرصه، ارا نمشي. وفاش رجعت لقات السوارت ديال الدار مبدلين. قالها صافي. انما السبب اخوتي ما عرفتوش السبب الحقيقي باش تفارقوا، اش من سبب ما قالتوليش صراحة الله. كلشي كتقولوا لي حتى لهادي ما قالتليش السبب علاش. هي كتقول لك ما عرفتش، انا براسي ما عرفتش. هادشي اللي كتقول لك ما عرفتش، ما عرفتش انا كيفاش. صافي هي هذيك، ومسكينه دابا صافي كلشي مشى لها، الاوراق مشاو، الحياة ديالها تحطمات، حتى الطبيب ما كاينش كيمشي معاها، كتمشي بوحدها، حيت امها هذا عذرتها فيها، حيت امها عندها معاق، عندها خوها معاق جالسة معاه ما تقدرش تخليه. انما عائلة امها كاينين، علاش ما يديروش مبادرة يوقفوا معاها باش حتى هي النفسية ديالها تحسن؟ علاش فين هاد الاحباط؟ انا والله العظيم كون كنت انا حداها ما تجيني ما تنجيها، انا غير جارتها غنوقف معاها. ويني انا وقفت معاها بالدعاء ديالي. وتما راه ماشي بحال هنا في اسبانيا. هنا في اسبانيا اخوتي قلت لكم واحد المعلومه، هنا في اسبانيا الا الراجل تفارق مع المراة كتمشي كتخرج كتمشي تدبر ال contrat، تخدم، كتبدل الوراق على حسابها. بلجيكا ولا هولندا لا، كما حكات ليا هي خرجت مشات دار المسنين ولا ما عرفتش، المهم دار فاش كيجلسوا اللي ما عندهمش فين يجلسوا، كيستقبلوهم تما وتيديروا لهم المحامي وكيشوفوا واش يقدر يعطيهم فيزا. وفيزا كتكون المدة ديالها 3 شهور، تيشوفوا كيفاش هما عندهم يخليوها عندهم يشوفوا كيفاش. الا عطاوها فيزا كل 3 شهور اقتنعوا زعما هاد البنت غتقدر تجلس، يعطوها فيزا كل 3 شهور غيعطيوها لها، وكل 3 شهور خصها تجدد. ناض تمها البنت هادي جالسة تما 3 شهور ما خداماش، وفعلا ما خداماش كل 3 شهور تبدل الفيزا راه فيها المصاريف. هي هذيك اتصلت الام، اتصلت بيا قالت لي فلانتا كان، قلت لها الله يجازيك بخير، شاركنا الخير، شاركنا الطعام، شاركنا الجوره، شاركنا بزاف د الحوايج، الله يجازيك بخير، الخير دير لي فيا بنتي تجي عندك راه ما عندها فين تمشي. نسيت لكم واحد الحاجة، خالتها عندها خالها في بلجيكا، حتى واحد مهتم. قلت لها مرحبا، جلسات معايا عام هي جالسة معايا. راكم عارفين اخوتي اللي عنده البنات واللي عنده انا كيكون نقاش. انا كنقول لها على حساب الجوره نصبروا، البنات راكم عارفين ما نقول لكم. هي هذيك مشات وانا ما كنتش ديك النهار فاش مشات، ما كنتش، خلاتني حتى خرجت. مشات عند واحد السيد جلسات معاه، داك السيد جلسات معاه سيمانه ولا ما نعرف، صافي. ما هي ما عندهاش حاجة وحده اللي خايبة فيها، ما عندهاش دراع ديال الخدمة، ما عندهاش مسكينه والو ديال الخدمة ما عندهاش. كنقول لها فتيحه نوضي نوضي دبري على راسك، درتها بحال بناتي وربي يشهد ما اقول. وبقى فيا الحال دابا مسكينه، بقى فيا الحال بزاف. ورجعت مسكينه للمغرب، سمحت في الوريقات، سمحت في المستقبل ديالها، وما عرفت واش الفقسه واش ما انا باقي ما فهمت والو، ما فهمت حاجة. صافي الوراق ماتوا، كلشي الاحلام ديالها حطماتهم، ورجعت للمصير الاولي، رجعت عاوتاني للنقير. راكم عارفين الام اللي كتكون حقوده وعندهم واحد الفكرة، الا رجعات فضيحة في الدوار هكا كتسميها هي، هكا كتسميها فضيحة، ما كتسميهاش بالله هو راه المكتوب، هذاك الشيء اللي كتاب على البنت تحاول عليها وتضمها لصدرها وتحن عليها تديرها راه صافي داكشي المكتاب. ما عندهاش المكتاب راه ما عنده نهرب، اي حاجة مكتبه علينا راه مكتبه، راه ولادنا ما خصناش نتخلاو عليهم، خصنا نعطيو لهم الحنان ديالنا، خاصنا بزاف د الحوايج نوعي ولادنا. لا لا العقل ديالنا يقول لنا ولادنا خصنا نحنوا عليهم، راه الا ما حنيناش على ولادنا معنا غنحنوا، راه داكشي ما قسم الله له، خاصها تحضنها هي. لا نقول قراناتك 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 داروا، قراناتك فعلوا، قراناتك داروا المستقبل، قراناتك فعلوا. راكم عارفين اخوتي، حتى وصلت مسكينه لواحد الحالة، وصلت مصطفى مسكينه راها في السبيطار وكتعالج. دعيو معاها يا خوتي، دعيو معاها، دعيو معاها مسكينه مع فتيحه. بقات فيا قسما بالله، بقات فيا واحد، بقات فيا ما عرفتش كيفاش غادي نقولها لكم، بقات فيا مسكينه الله يشافيها. ويعافيها يا رب العالمين. ودابا مسكينه راها في السبيطار ديال مدينة وجده، هي صيفطوها من الناظور لوجده. كنطلبوا لها الشفاء ان شاء الله. واللي شاف هذه القصة يدعي مع اختي فتيحه، يدعي معها الله يشافيها، الله يشافيها. اخوتي اللي عنده شي ولاد، اللي عنده شي بنت طرا له شي مشكل، خص ما يزيدلوش داك الهم اللي فيه، راه اللي فيه يكفيه، ما نزيدوش حنايا الازمة نأزموه، ما نزيدوش. خاصنا نردوه الحضن ديالنا، نقولوا هذا مكتاب، ما كاين حتى مشكل. اللي مطلق واش عيب؟ اللي جالس بلا جواج واش عيب؟ راه ماشي عيب. اي حاجة مكتابه علينا تدوز علينا، كلشي على المكتاب، كلشي على المكتاب. علاش حنايا فينا هاد العقلية هادي؟ كاين شي امهات الله يسمح ليهم كيتعاملوا مع ولادهم بهذا الشكل هذا. لا بنتي راه انا اللي غادي نحضنها، الا ما حضنتهاش انا اش غيقول البراني؟ وكنطلب اخواتي دعيو ليها بزاف، دعيو مع فتيحه الله يشافيها ويعافيها يا رب العالمين، الله يجيب لها الشفاء من عنده. كنطلبوا ربي سبحانه وتعالى يفرج عليها ويعطيها صحة جديدة ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله. كنتمنى الله سبحانه وتعالى يحن عليها ويبدل لها الاوقات ديالها يا رب العالمين. كنطلبكم يا رب اللي غيتفرج في هذه القصة يدعي مع اختي، يدعي مع، راه كنسميها اختي. بزاف د الحوايج شاركناهم زوينين، والله بزاف د الحوايج زوينين شاركناهم، انما هادشي اللي كتاب عليها مسكينه، الله يشافيها ويعافيها يا رب العالمين. هذا درس الامهات، خصهم الاولاد ديالهم، يا بنت يا ولد، اي حاجة وقعت لينا في الحياة ما خصناش نلومو، ما نقولوش لا راه قرانك ولا قرينك ولا قراناتك، لا هي هكاك باش كتعايرها، قراناتك قراناتك، لا هي داكشي اللي قسم ليها الله، ما لقاتها مسكينه لا في الام ولا في المجتمع ولا في امها. كانت نسيت لكم واحد الحاجة، كانت كتخبعها في الدار، ما تخرجش، ما يشوفوهاش الناس. علاش هكا؟ علاش؟ حرام والله لا حرام.